اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. واش راكم البنات؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير. واش حوالكم؟ واش راكم ديروا؟ كيما راكم تشوفوا راني جيتكم فيديو جديد فيه روتين، فيه تحفيز، فيه وصفة، ان شاء الله يعجبكم. وما تنسوناش من التعليق والاشتراك تاعكم البنات، surtout التعليقات. راني نشوف المشاهدات بصح التعليقات ما كانش، علاه؟ الله اعلم. بديت لكم هذا الفيديو بالماعن اللي ما يخلصوش وعمرهم ما يخلصوا. ان شاء الله ربي يرزقنا ونشريو lave-vaisselle ونتهناو. كاش ما بديتو تحضيرات رمضان ولا مازال؟ كاش ما درتو ménage؟ قولوا لنا في التعليقات، ما تبخلوناش ب les j'aime تاعكم البنات. انا مازال ما بديتش، بالك السمانه هذه ان شاء الله نبداو نصور معاكم وندير لكم ان شاء الله التحفيز والروتين. حنا في رمضان نستهلكوا البوراك ونستهلكوا ال flan، هذا ما كان. الباقي شوي شوي. راكم تعرفوا مع الانسان يكون صايم يكون تعبان، ما كانش الماكلة تقل طول، هذا ما كان. وانتم البنات قولوا لنا في التعليقات، ديروا لنا اشتراك، partage للقناة، نتمنى تعجبكم. واذا كاش ما بغيتو كاش حاجة ولا بغيتو تسقسيو ولا normal، كتبوا لي في التعليقات وانا نجاوبكم. وانا راني ندير لكم فيديوهات بدون مونتاج، بدون روتينات، تكون عفوية بسيطة من كل بيت جزائري هكا. هذه هي حياتنا. واش راح نديرو؟ علاه نديرو لكم بريستيج ولا عينه من البريستيج ولا الاخر هذاك اسمه، قولوا نتوما، من البريستيج والفخامه؟ ولا الانسان بغى غير يكون بسيط، هذا ما كان. شوية هنا الصحة، هذا ما كان. واش راح نديرو؟ كل واحد يحمد النعمة اللي راه فيها، الحمد لله. هذا لازم نغسلوه مليح نشف، هذا لازم يتصل bien bien بالصابون والجافيل، puisque راكم تعرفوا كان تخليوه هكاك تكون فيه الريحة، يدير لكم واحد الريحة عيانه. انا ديما نغسلهم الصباح، العشية كي نجي نكمل الماعن تاعي في الليل اذا غسلتهم نغسلو وننشرو باش ينشف، puisque لو كان تخليوه هكاك يدير لكم الريحة، حتى اذا كان مغسول يدير الريحة. هذه هي. واش راح نديرو؟ رانا نتعافروا مع الدنيا هذه. سبحان الله، الحمد لله، لا اله الا الله، الله اكبر. سبحان الله، الحمد لله، لا اله الا الله، الله اكبر. سبحان الله، الحمد لله، لا اله الا الله، الله اكبر. سبحان الله، الحمد لله. وهذا كان غدايا، كنت درت بكبوكه، شوية حميص، درت كسره، وبصحتي كما قلت لكم البارح. وهنا كنت ندير في ال jus هذا، هنا درت le zeste تاع التشينا وشوية سكر، ما كثرتش، درت مغرفه، هذا ما كان. كما راكم تشوفوا خلطتهم هكا bien بالمغرفه. ومن بعد قصيت نص حبه قارص وواحد ثلث حبات تاع تشينا وخلطتهم وخليتهم واحد 2 سوايع ولا في الفريجيدار. ومن بعد نحيتهم، ميكسيتهم شوي، زدت لهم الماء واحد الكاس هكاك، كل واحد يشوف على حسب الخثوريه تاعو كيما يحب، اللي يحبوا خاثر بزاف، اللي يحبوا خفيف، خير من تاع برا، كم تعرفوا ما نعرف واش يديروا فيه، هذا خير صحي اكثر. وهنا كنت كيما قلت لكم، هنا كنت درت fondant au chocolat، درت له بيضة وصفار بيضة مع شحال من السكر، 70 غرام سكر، وخلطتهم bien حتى نذاب السكر هذاك. وفي جهة واحدة اخرى درت 57 غرام شوكولا سوداء مع، انا درتها بالحليب، شوكولا بالحليب، ومعها 65 غرام مارغرين، ذوبتهم ومن بعد ضفتهم للخليط، ومن بعد خلطت ثاني مليح، ومن بعد زدت لهم 15 غرام فرينة و10 غرام كاكاو وخلطت bien. كما راكم تشوفوا كنت درتهم في les ramequins هذوك تاع الفخار، دهنتهم بالزبده وزدت لهم كاكاو. اللي بغى يدير لهم فرينه يدير، انا درت كاكاو. هنا كانت بنتي تخلط لي وكانت تذوق ثاني، تقول لي هاتي يا ماما نشوف اذا بنين ولا لا. لا دروك تشوفوها عييت كيفاه ندير لها، نقول لها نحي يدك، وهي عاودت المقطع هذا شحال من خطره وتلوح يدها باش نوري لكم القوام كيفاه يجي. شوفوها. ودخلتهم ال four على درجة حرارة 200، أنا درتها 210 قيلة، هي 210 درجة. وهنا وحدة خليتها طابت واحد 11 دقيقة هكاك، هذه خليتها طابت 11 دقيقة، والاخرى زدت لها واحد 2 دقائق. الاخرى جات شوية ناشفة ما عجبتنيش بزاف الحق، وهذه صح جات بنينة. هو normalement يجي القلب تاعها يجي طول ذايب، كل واحد والذوق تاعو. الناس اذواق والاذواق لا تناقش، كل واحد ياكل كيفاه كيما بغى. شوفوا هذه كيف فتحتها من الداخل، كيفاه جات. شوفوا هو يتكل سخون. شوفوا بنتي راهي غير انا نصورها وهي تاكل. وهنا دارت قالت لي هاتي ماما ندير عيد ميلاد نتاعي. كل ما ندير حاجة بالشيكولا تقول لي هاتي ندير عيد ميلادي، هي كل يوم عيد ميلادها. مشاهدة ممتعة، إلى اللقاء في فيديو جديد. ما تنسوناش بالاشتراك وبالتعليقات للقناة.